الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور
واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ومن يسلم وجهه
إن الله هو الغني الحميد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله الله لا إله إلا هو الذي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده ما بين أيديهم وما خلفهم لا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما. ابھی انشاءاللہ جنت البقیع کی طرف جانے کا ارادہ ہے، تو یہاں پہ میں ویڈیو پاز کرتا ہوں. نیکسٹ انشاءاللہ جنت البقیع کے پاس پہنچ گئے. یہ اعلان وہ جنازہ کا ہوا ہے جو جنازے پڑھتے ہیں. یہ ہر نماز کے بعد جہاں پہ جنازہ پڑھا جاتا ہے، ضروری نہیں ہے میت کا ہونا، غیبانہ جنازہ پڑھ دیتے ہیں، لیکن کبھی کبھار موسٹ آف ٹائم میت بھی ہوتی ہیں. تو ابھی یہ جو ہمارے پاس انٹرنس ہے، یہ لیفٹ سائڈ پہ یہ روضہ رسول کو جاتی ہے، ٹھیک ہے، اور یہاں سے ہم ادھر پیچھے کی طرف جنت البقیع کی طرف جائیں گے. اور کسی نے کہا تھا کہ جلدی جانا ہے، آپ کے پاس آدھا گھنٹہ ہوتا ہے، اگر آدھے گھنٹے میں آپ ان ہو گئے تو وہ آپ کو الاؤ کر دیں گے. چلیں ابھی پھر میں جنت البقیع کی سیپریٹ ویڈیو بناؤں گا انشاءاللہ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.